مساء الخير يا جماعة الخير، أزول فلاون ومرحبا بكم مع إلياس الجزائري. اليوم راح أوريكم يعني فيديو يشمل ليلة العيد وغدوة من ذاك العيد. هنا عندي مشتريات العيد. أنا من لما طلعت من نص النهار لحتى دخلت على الساعة 2 الصبح اشتريت يعني بعض الأشياء وعملت دورة وفتلت بالشوارع وعملت كل شيء. انتوا عم تشوفوا هيك سرعت الفيديو، هيك شيء سريع. اشتريت مشتريات بسيطة، اشتريت لبس العيد ومن هالاشي اللي كنا محتاجينه، شي اشتريته وشي ما اشتريته لانه صراحة ما كان في وقت والاسعار كانت غالية بليلة العيد، ويعني في كتير في كتير عراقيل شيء لقيته لما كنت بشتري. المهم لا علينا. اشتريت هيدا العطر بجنن، هو كريم بس عبارة عن عطر يجنن يجنن يجنن. واشتريت هيدي لأمي، قولوا لي شو رأيكم بذوقي وباللون. واشتريت هيدا اللبس الجزائري الرجالي بهيدا اللون، حتشوفوه بآخر الفيديو. هيدا هو العطر يلي حكيت لكم عليه. وهذه فرشاة للأسنان وفرشاة للسان. واشتريت صبغة لأمي، واشتريت هيدا، شو كمان اشتريت؟ واحدة إلي واحدة بيي، وهيدا الجبادور الجزائري يلي راح ألبسه بالعيد. هون أنا قعدت عم أتصفح شوي النت وعم باكل فراولة بعد ما شو أحكي لكم بعد شو صار لي. هون كنت عم دور على جزداني، فكرت جزداني طاح بالسوق، كان فيه مبلغ محترم من المال، وكان فيه، شو يسموه اللي بعملها اللي بيسحبوا منا المصاري. وهون صبيحة العيد بعد ما فقنا عم جهز فيديو العيد، هيك عم نجهز الحلويات الجزائرية، شوي شارك شوية من هيك وهيك يعني حلويات. وبعدين كنا عم نحضر الكسكس الجزائري. الكسكس الجزائري لازم يكون حاضر بالأعياد، سواء عيد الفطر أو عيد الأضحى. يعني بعيد الأضحى ضروري إنه يكون موجود مع اللحم وهيك. إن شاء الله، في عيد الأضحى حشارك معاكم أحسن وأحسن من هيدي المرة، لأنه عن جد والله ما في وقت. هلا بلشت عم جهز الطاولة لنشرب قهوة الصبح ونبلش نستقبل ضيوفنا. وهيدا المقروط الجزائري سلطان المائدة، يعني الحلويات الجزائرية لا يعلى عليها، بسم الله ما شاء الله. وهذا هو الشكل النهائي لطاولتنا الرائعة، بسم الله ما شاء الله. وأقول لكم عيدكم مبارك، وكل عام ينعاد علينا وعليكم بالخير والبركة يا رب. وبحبكم كلكم. إذا وصلتوا لهيدا الفيديو يعني انتو شدكم الفيديو وعجبكم وأكيد بتحبوني، فاشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، واعطوني رأيكم عبر ميزة التعليقات. أنا كتير بحبكم. وهلا في آخر الفيديو حتشوفوا ال outfit تبعي، أكيد ال outfit مش ال outfit، بس إحنا بالجزائر كلمة outfit، هيك عم نستعملها بيناتنا ونمزح فيها. شوفوا المقروط الجزائري هو الحلوى المفضلة بالنسبة إلي، وانتوا اكتبوا لي في التعليقات شو هي الحلوى المفضلة بالنسبة لكم، وقولوا لي شو رأيكم باللبس والطاولة. كل هالإشي أنا اللي حضرته صراحة، أنا حتى لو بتعب بحب حضر كل شيء بإيدي. وهلا نروح مباشرة لنشوف ال outfit تبعي. شوفوا اخترت اللون الأخضر الزيتي وخرجت للطبيعة لصوره. شوفوا كده، هيدا هو الجبادور الجزائري. البس جزائري في العيد. أنا كجزائري بحب أني ألبس لباس بلادي. وصحة عيدكم وإلى اللقاء.